ياك استنى سي جمال ويمكن لك تبدا مازال ما بانش alors l'écran مازال غير جو بونس كونيكسيون لا باسكو جي بارطاجي عندك المشكل ديال الكونيكسيون دابا بانت لك ça marche. لا عندي مزيان الروتور مزيان ça marche غادي مزيان ان شاء الله مزيان دونك هاد الباوربوينت اللي نقدر نقول لكم عليه كاوتي indispensable في لا فورماسيون بروفيسيونيل بصفه عامه هذا خاص بلي بريزونطاسيون يعني تنديروا به دي بريزونطاسيون او نيفو دي كور الا كانت بحال دابا عندي واحد لو كور مهم دونك كاين اللي عنده لو كونترول سور لا سوري ولا شي حاجه حاولوا ما تاخذوش لو كونترول سور لا سوري باش نكمل لو كور كوريكتومون داكور سي بون الوغ دونك بالنسبه للباوربوينت هو باغمي لي زوتي ديال لا بيروتيك يعني خاصين باش نديروا دي كور بور ان اوديتوار يعني الاوديتوار الناس اللي راكم تصنتوا لينا تيتبعونا فاش نقولوا اون ميم طون تنفيو ديفيلي هذاك الشيء اللي تندوزو حنا في لي زوبجي اللي عندنا دونك عوض ما غنستخدم الوورد ونبدا نكتب دو تيكست غادي ناخذ لو تيكست ديالي وتنحطو دون اون بريزونطاسيون تسموها بريزونطاسيون علاش باسكو اون فا بريزونتي لي ديابوراما اذا هذا الباوربوينت هو ان اليمون اللي parmi هذاك لوفيس لا كوليكسيون اوفيس اللي مخرجها مايكروسوفت ومايكروسوفت خرجت لنا الوورد اكسل باوربوينت اكسس يعني واحد المجموعه اللي خاصنا نكونوا ديجا نخدموا بها كناس بارتيكولير ولا ناس خاصين بلا فورماسيون بروفيسيونيل يعني اي واحد ممكن يخدم بهم اذا بالنسبه لكم نتوما الباوربوينت هو مهم بزاف وغادي نحاولوا ناخذوا ليه واحد الفكره شامله دونك انا درتكم واحد لا ديفينيسيون ان الباوربوينت هو خاص باش نجيري الديابوزيتيف اشنا هي ديابوزيتيف بحال قلت انا عندي ان دوكيمون وورد تنكتب واحد دوكيمون عباره على نونسومبل دو باج اذا هذوك لي باج هو السينونيم ديالهم هما ديابوزيتيف في الباوربوينت يعني بحال ندير اون باج الوغ الا كان عندي بليزيور باج يسموا عندي بليزيور ديابوزيتيف الوغ بغيت نسالي ونسجلو عوض ما تنسجل ان دوكيمون تولي تسمى عندي اون بريزونطاسيون اذا متفقين علاش شنو كنقدروا نصايبوا دي بريزونطاسيون باوربوينت عندكم شي سؤال الاساتذه زيد غير شويه في الصوت سي جمال شويه في الصوت الله يحفظك وسير توكل على الله سي بيان دونك اون فا سافوار كومون فير هاد لي ديابوزيتيف قبل ما ندخلوا للبارتي تكنيك و براتيك الوغ علاش كيصلح هاد الباوربوينت ليوتيليزاسيون علاش جينيرالمون باش نستعمل الباوربوينت تنبغي ندير انا دو تكست نحط ان تكست يكون مختصر هي في القاعده العامه ديال الباوربوينت ما خاصكش تحط دو تكست بزاف اكثر من اللي باغي تقول انت تفهمنا يعني ماشي دابا الخطا اللي تيديروا بعض الناس تياخذوا ان تكست كامل وتيحطوه ويبدا يقرا فيه مي نورمالمون تبغي دير لو كور ديالك تدير غير لي زيمون اللي مهمين سواء ان طابلو سواء ايماج سواء دي تكست بريف ولكن تيبقى انت اللي تتهضر انت تشرح ابار اللي تيبغي بريزونتي شي حاجه ينقلوها التلاميذ ولا هذا تفهمنا مزيان سير سي جمال واضح سير تري بيان دونك بالنسبه لنا بغينا دونك نديروا اون بريزونطاسيون باوربوينت خصنا نديستينغي لي زيليمون سويفون شناهي نعرف نختار لو موديل اللي غنخدم عليه هذا لو موديل تنولي نخدم دائما افيك دي موديل يعني انا تنصيبهم في الاول يلاه تنبدا بواحد بريزونطاسيون سامبل ولكن من بعد تنولي نعتمد على دي موديل نعرف ندير لو تكست اللي غادي نكتب يعني من احسن لو تكست يكون مختصر كما قلت دابا انا اللي غنقولو ما يكونش تيتافيشا جوست غير هو اللي غنقولو مي بالعكس تيكون اللي غادي نقولو اكثر من اللي غادي نافيشي في هذيك البريزونطاسيون جو بو ندير انسيري دي زيماج تا هما يكون عندهم واحد لو سونس وندير واحد لانيماسيون اللي تدوز ما بين هذاك لو تكست و لي زوبجي يعني اشنو اول حاجه نبغيها تكون لو تيتر من بعدو اللي كانوا عندي واحد دي زيليمون ولا سو زيليمون يبغيو يدوزو يعني تندير سكون ابل اون انيماسيون الوغ هذه بالنسبه للديابو ولكن باش ندوز للديابو واحده اخرى تندير دي ترانزيسيون تيتسماو دي ترانزيسيون باش ندوز من الديابو للديابو خاصني نعرف نختار كيفاش ندير هذيك لا ترانزيسيون اون فوا تنكمل هذه البريزونطاسيون ديالي ولا بليزيور بريزونطاسيون تندير لا كرياسيون ديال ديابوراما في هذه الحاله ما تبقاش نقول بريزونطاسيون تولي عندي ان ديابوراما هذيك ديابوراما هو لو مود اللي انا مافيشي دابا انا عندكم دابا تتشوفوه هذا هو لو مود ديابوراما متفقين دونك هذا اللي تشوفوا قدامكم دابا انا اللي داير
جو سوي اون مود ديابوغرام. هذا هو اللي افيشي بي ولا تنبريزونتي في الا بغيت ندير واحد الفيديو بروجيكتور ولا هذا تيبريزونطا هو. دونك جو سوي اون مود ديابوغرام. دونك هادو هما لي زيليمون خصني نعرف. دونك من بعد هاد البريزونطاسيون باوربوينت عندها اون ستركتور. قلت تكون عندي اون بريزونطاسيون اللي هي عباره على مجموعه ديال لي ديابوزيتيف، وان ديابوزيتيف خاصها تكون من دي زوبجي بحال هاد اللي تشوفوا عندكم هنا. هادو سو سون دي زوبجي. دونك انا نخدم انا بلا نوطاسيون انا. دونك تنشوف هادو سو سون دي زوبجي. هادو يعني جو بو انسيري دي زيماج، جو بو انسيري دي تكست، جو بو مزيان. داكور واش ما بقيناش كنسمعوا؟ وي سي جمال مزيان. كنسمعوني دونك مزيان ياك؟ علاش كنسمعوا مزيان؟ الصوت ما واضحش. مشى الصوت اصلا. جمال عندك مشكل في الكونيكسيون سي جمال، عندك شويه المشكل في الكونيكسيون، كتقطع شويه الصوت ولكن مزيان. لا غير واخا دابا تقطع مزيان الصوت. دابا تيتقطع جو بونس. لا الصوت مره كيتقطع. سي جمال قرب شويه الميكرو عافاك ولا زيد في الصوت الله يرحمك. قدام البيسي. داكور دابا تسمعوني جو بونس ياك؟ دونك غير انا باختصار عطيتكم واحد التعريف على هذا الباوربوينت ولا لي زيليمون اللي نقدر نخدموا بهم فيه اللي هما مهمين بزاف. يعني الا تعلمت غير نصاوب بريزونطاسيون وحده راه ما تبقاش عندي مشكل في زوج بريزونطاسيون. يعني ان بريزونطاسيون عباره عن دي ديابو وحده فيها دي زوبجي فيها دي تكست انكومبوري فيها اشنو بغيت صافي وتنكري بها سكون ابل ان ديابوزيتيف. من بعد الديابوزيتيف تنصاوب بليزيور ديابوزيتيف. في هذه الحاله تولي عندي اون بريزونطاسيون. الوغ دابا ندوز لا بارتي تكنيك. بالنسبه لا بارتي تكنيك على حسب دابا شنو عندكم نتوما فوزافي انستالي. كاين اللي عنده لوفيس 2013 ياك؟ شنو الباوربوينت اللي عندكم؟ لا كيسيون ديالي عندكم كاين اللي عنده 2007 كاين اللي عنده ياك 2016 2013 2017. كاين شوف كل واحد كيفاش لا فيرسيون اللي عنده. داكور ماشي مشكل. باغ اكزومبل انا عندي 2016. ماشي مشكل. الانترفاس كيبقى تقريبا كومبلابل. الانترفاس ديال الجميع كيبقى يعني دابا جوستومون علاش طرحت لا كيسيون باسكو تعرف ان راه لو برينسيپ هو لو ميم. تبقى غير ديك لي فيرسيون تيتغيروا وبعد اللي عنده 2007 ولا 2013 ولا 2010 ولا 2016 ماشي مشكل. راه لو ميم برينسيپ داك تعرفتي ليه كيفاش تستخدم باوربوينت ما تلقاش مشكل في لي فيرسيون تيتغيروا. بحال لو كان اللي خدت ليكزومبل اللي عندي هنايا تنشوف هاد الانترفاس هذا ديال 2016. لي زيليمون اللي عندي فيه هما لي مين. يعني تلقى عندي هذه ستون ديابوزيتيف فيها دي بار دوتي فيها لو منيو برينسيبال فوق فيها هنايا الا بغيت نجيري لا ديابوزيتيف ديالي اي ابري نقدر نسالي منها. الوغ لي دزت لا فيرسيون 2013 لقيتها بحال 2013 بحال تشبه ليها. داكور وي سي جمال كونت مزيان. دونك هذا عطيتكم غير تعريف على هذا الباوربوينت كيفاش تقدروا تخدموا. دابا ندوز لا بارتي تكنيك. الوغ بالنسبه ليا دونك اللي عندي لوفيس سواء كاينه في البيرو ولا حاطه في لابار ولا عندي في الموني ديماري غنمشي ليها بلا فاسون اللي لا بلو سامبل غندخل لي في الاول. دونك اون فوا ندخل لي خديت لا فيرسيون 2013 تيعطيني ديجا هنا دي موديل تشوفوا معايا هادو سون دي موديل كاينين ولكن ما عندكش في البيسي ديالك هما ديجا باقيين ما تيليشارجاوش. يعني انت اللي بغيت تخدم افيك ان موديل تقدر تاخذ هذا لو موديل اي واحد هذا كليكي عيد تيقول لك اختار لو موديل تو لو كري. عرفت تنكليك على كري نيباسي يبان لكم هنا كري تيدير لي هو ان تيليشارجمون تيحط لي هذا لو موديل. الوغ اول ما بديت دخلت بوغ اون نوفيل بريزونطاسيون افيك اون سول ديابوزيتيف وحده وخدات لو موديل اللي انا اختاريت بلا كولور اللي بغيت. تشوفوا هاد الانترفاس ياك؟ عافاك الا كان ممكن تعاود هذه النقطه الله يجازيك بخير. غادي نرجع لها انا غادي نرجع لها. دونك جو في فيرمي بحال الوورد بحال هذا جو في فيرمي تندير ديماري تمشي. دونك سواء نكون نديرو في البيرو هنايا سواء نديرو في لابار سواء نديرو في ديماري. المهم غنمشي للباوربوينت غندخل الباوربوينت يعطيني بحال هكا في الاول. الوغ ابسط حاجه نقدر ندخل بريزونطاسيون خاويه بحال هكا خاويه بيضاء. يعني سي جمال ولا انا اللي بغيت ندخل بموديل ديجا عندي غندخل ونختار هاد لي موديل اللي تيعطوني هما.
هو من الاول تيعطيني دي موديل بحال اللي قلنا دابا سولت عليه الاستاذه. بحال دابا خديت هذا الموديل غنكليكي عليه بحال هكا وغندير ليه كري. من الاول تيعطيني موديل ديال واحد الورقه بواحد لو ديكور اللي بغيت انا ونبدا خدام باراسويت. اذا ممكن ناخذ موديل سامبل ورقه بيضاء في الاول ولا ندخل ان موديل ديجا تيعطيو ليا واحد. صافي سي بون. مزيان تمام. واضح دابا اللي عندي هذه اللي عندي قدامي شنو هي؟ هذه تسمى ديابوزيتيف. يعني بالنسبه لي انا فينالمون غنصاوب اون بريزونطاسيون. انا اللي غنصايب اون بريزونطاسيون تنقولوا بريزونطاسيون غتكون فيها بزاف ديال ديابوزيتيف. وي دي كيسيون. الله يجازيك بخير الاستاذ تعاود لينا من البدايه الله لصح. الله يجازيك بخير. لا نعاود غير واحد الريزيمي سي جمال وكمل اسي. الله يرحم والديك واحد ريكابيتيلاسيون شويه يلاه دخلت انا تسحقت الله يرحم والديك. داكور ماشي مشكل. دونك كنا عطينا واحد التعريف ديال هذا الباوربوينت شنو هو كاوتي باغمي لي زوتي ديال لا بيروتيك. عرفنا انا لي زوتي البيروتيك هما شنو هما؟ هو كاين الوورد كاين الاكسل كاين لاكسيس والباوربوينت. هادو كلهم واحد لابواط اوتي ديال مايكروسوفت شركه مايكروسوفت. اذا كلنا تنعرفوا خصنا نتعلموا هاد لي زوتي نخدموا بهم. ولكن لامبورطونس ديال الباوربوينت هو انه بالنسبه لا فورماسيون ولا بالنسبه تخدم بالفيديو بروجيكتور ولا داتا شو تي بروجيكتي داكشي اللي باغي يشرحو. ولكن اهم حاجه يعرف الانسان انه هو ما خصوش يعول عليه يدير فيه كل شيء كاع اللي باغي يقول. تيدير داكشي مختصر ولكن تعتمد على نفسه على الشرح ديالو. اذا هذا الباوربوينت يعاونني باش نوصل واحد الميساج سواء دون دي كونفيرونس ولا بالنسبه للتلاميذ يعني كما بغيت نديرو. اذا هذه الفكره علاش تخدم بالباوربوينت. ماشي هو الوورد اللي خصك تكتب فيه كل شيء. صافين. الوغ هذا الباوربوينت بحال قلنا الوورد تنخدم دي دوكيمون. الباوربوينت تنخدم سكون ابل دي بريزونطاسيون. الوورد تقولوا لي دوكيمون راهما عباره على دي باج. عندي باج وحده باج جوج بليزيور باج على حسب لا كاباسيتي ديال البيسي ديالي. يعني جو بو افوار بليزيور باج. الباوربوينت عندك سكون ابل دي ديابوزيتيف و tu peux avoir plusieurs diapositives. Alors هذيك l'ensemble ديال لي ديابوزيتيف كيتسموا اون بريزونطاسيون. اذا حنا غنتعلموا نصايبوا دي بريزونطاسيون. متفقين؟ صافا الاستاذ اللي دخل دابا ما تنسمعش واقيلا الصون ديالك. شكرا. مزيان مزيان دابا فوالا. خلينا دابا تكنيكمون كيفاش ندير هاد نصاوب هاد لا بريزونطاسيون. قلنا انا جو غنسد بغيت ندخل الباوربوينت حسب لا فيرسيون اللي عندي. يعني ما عنديش مشكل في لا فيرسيون كانت 2007 2013 2010 2016 اي فيرسيون. المهم سي باغي نفس الشيء. غندير ديماري غندخل ليه على حسب فين كاين هوايا غنلونسيه بحال هكا. خصني ديماري كوم سا. فلاديمير بوتين في مثال اتصال هاتفي مع الرئيس الامريكي دونالد ترامب خلال 24 ساعه الوضع في خط العالم. هو ديماغ من الاول هاد لا فيرسيون ديال 2013 عطيك تقول لك واش انت غتاخذ. الله يرزقكم اساتذه اللي كان حدا شي تلفازه بعيد عليه راه الصوت ما عندناش. دونك تسمعوا مزيان. دونك غير اللي فوالا راه تلاحظ الناس تيقول لي هنايا تيقول لي واش غدير هاي تكتب لي بريزونطاسيون تشوفوا هنايا. اساتذه الله يخليكم ديزاكتيفيو الميكرو راه ما كنسمعوش غير الوليدات الصغار و سيبوني قطع الميكروات ملي تدخل ممكن ياكتيفي الميكرو راح السؤال ولا داكوغ. كيما قلت لكم ملي تندخل ليه في الاول تنشوف هنا تعطينا تكتب لي السؤال تكتب لي بريزون نوفيل بريزونطاسيون. يعني تنهضر على انا غادي نصايب اون بريزونطاسيون. الوغ سواء انا في الاول تنختار هذيك البريزونطاسيون اللي غنخدم عليها تكون فيد تكون خاويه بيضاء نمشي لها بحال هكا جوج مرات كليكي تيعطي لي ورقه بيضاء. متفقين؟ اولا كاين اللي من الاول نبدا بموديل. انا موديل فيه واحد الكولور فيه ندخل ليه من الاول غنسد ونعاود ندخل. فوالا من الاول نختار هاد لي موديل تيعطيني بزاف ديال لي موديل.
ناخذ اي موديل بغيت بحال دابا هذا غنكليكي عليه وندير ليه كريي. تشوفوا هنايا كريي تيحط لي الورقه ديالي بان موديل على حسب انايا الصنف اللي بغيت ناخذ الموديلات. متفقين؟ دونك هذه اول عمليه تنديرها باش ندخل في الباوربوينت. تنختار لا بريزونطاسيون، بغيتها تكون خاويه غناخذ نوفيل بريزونطاسيون يعني اللي فيها غير ورقه بيضاء، ولا من الاول نختار ان موديل تيعطيني داك الموديل اللي غنبقى خدام عليه طول الوقت. العمليه الثانيه كنشوف انا هنايا تيعطيني بحال من ديابو عندي وحده. شوف لي ندير لا سوري ديالي سي بون. هاد الديابو اللي تيعطيني عطيني فيها سكون ابيل هادو سو سون دي زون دو تكست. هادي مكتوبه هنا كليكي هاي كليكي بور اجوتي ان تكست. هذه تسمى زون دو تكست يعني نقدر نحركها بحال هكا بهذه الطريقه، نقدر هذاك نكتب فيها بحال هكا نكليكي نكتب باغ اكزومبل فورماسيون ا ديستونس، نكتبها ونكليكي على برا بحال هكا. كتشوفوا ان تكتبات عندي هذيك اللي كتبت. هاد لا زون دو تكست نقدر نكليكي عليها بحال هكا و جو بو ايلارجير بحال هكا. شوف نجر بحال هكا نخدم في اللغه. اذا كانت الكتبه ديالها كبيره بزاف نقدر عاوتاني نخدم هنا. تشوفوا الفوق هنا تنصغر شويه ليكريتور على حسب كيما بغيت انايا. فوالا. الوغ جو بو توجور نديبلاسيها، بغيت نطلعها شويه تنهزها هكا الفوق. يعني اللي تيخدم في الوورد راه غيكون خدم ديجا بلي زون دو تكست. ستيل زون دو تكست اللي غندير فيها لي زاليمون اللي بغيت. من بعد تيعطيني باغ اكزومبل هنا نقدر نجي هذه بحال هكا. ياك تسمعوني اساتذه ياك؟ غنكليكي في هاد لا زون الثانيه غنقول لي بحال دابا نقول ليه كور باوربوينت، ندير اونتري، ندير عاوتاني كور، نقول ليه وورد، ندير باغ اكزومبل كور اكسل. لاحظتوا هادو ثلاثه الاصناف. غادي نجي توجور هنا الفوق وندير هنايا اليني اغوش وندير لهم هاد لي بلوس، هاد النقاط. علاش عطاني النقاط من اليمين؟ حيت ديجا انا عندي العربيه، يعني انا اللي كنت نخدم اون فرونسي غندير هكايا ونجي نبدل هنا، تنغير لهم البلاصه ديالهم تيوليو بحال هكا اون فرونسي. اللي عنده تيخدم بالعربيه تيغير اللغه، تياخذ هنا في لابا. تشوفوا هنا لابا هنايا انا مشيت ليها تيغير اللغه ديالو. الا كان بغا يكتب بالعربيه كان بالفرونسي تيبقى اون فرونسي وتيخدم دائما بهاد جوج حوايج هادو. هادي لالينيومون ديال لو تكست ديالو فين بغا على حسب اللغه اللي غيخدم بها. دونك لاحظوا دابا هادي اول ما بديت افيك اون ديابو بريزونطاسيون فيها اول ديابو. دابا الا انا بغيت نزيد في هاد الديابو، بغيت نزيد ايماج باغ اكزومبل، تنشوف انا هنا هاد لي زيماج فين غنلقى. كيفاش دابا ديجا هادو اللي خدمت بهم لقيتهم ياك اساتذه، لقيتهم هادو لقيناهم، هادو عطاهم لينا هادو. كاين شي حاجه اخرى باغي نزيد اللي غادي نلقاها. الوغ تو سامبلومون هنا بحال كيما في الوورد بحال في اكسل عندي هاد لا بار دوتي الفوق هادو افيك لو منيو. لي منيو ديالي عندي اكوي، انسيرسيون، كرياسيون، ترانزيسيون. حنا غنكتشفوهم كاملين. انا دابا انا باغي ندير اون ايماج، يعني غنمشي لهاد لو منيو هذا عوض اكوي غنجي هنا حدا هنا تشوفوا مزيان عندي هنا انسيرسيون. غنكليكي في هاد انسيرسيون تيقول لي اش باغي تانسيري، طابلو ولا ايماج ولا ايماج اون لين ولا دي فورم. تلقى بليزيور فورم هنايا ولا دي غرافيك تعطيني بغيت ندير بيان. يعني عندي اختيارات بزاف اللي نقدر انسيري، ولا ميم لا بغيت شي زون دو تكست بحال هذه اللي خدمت بها كتبت بها. يعني عندي بزاف اختيارات، ولا دي زوبجي وورد ارت بحال اللي يدير في الوورد ولا ياك متفقين. دونك انا باغ اكزومبل باغي انسيري ايماج، غندير هنا هاد لانسيرسيون، ناخذ هنا ايماج. هذه فين تديني انا نختار ايماج من البيسي ديالي، يعني من لورديناتور ديالي. غنشوف ليماج انا فين حاطها. باغ اكزومبل عندي شي ايماج في البيرو، غنمشي لها في البيرو هنايا غنختار شي ايماج. كتشوفوا ليماج حتى هي تحطات، يعني تزادت على لي زاليمون اللي كانوا عندي. غنجي لها ليماج بحال هكا بنفس الطريقه ونديبلاسيها فوالا ونحط ليماج. كاين شي سؤال؟ شي حاجه نعاودها ولا هذا؟ كمل كمل واضح واضح جمال كمل. واضح. داكور.
دونك هذه دابا نعم Ça peut t'insérer plusieurs images في la même page. وي فهذه دابا حنا تنقولوا دابا هنا دابا تنقولوا اون باج كاينه في الوورد هنا تنهضروا الديابو تنسمي هذه اون ديابوزيتيف الوغ الديابوزيتيف نقدر انسيري بلوزيور ايماج لاحظوا هاد ليماج كيفاش ندير تنحطها فين بغيت وي انسيري الايماج الاخرى يعني نصغر هذه شويه بحال هكا وي بحال دونك كيما تنخدم في الوورد ونعاوتاني نمشي لانسيري وناخذ ايماج واحده اخرى حيد هذه الا بغيتها من الكليب ارت ندير هنا ايماج وناخذ اون اوتر ايماج الاخوان الى سمحتوا وي سي جمال بالنسبه لاباردوتي انت كتخدم دابا في بيسي واللي كيخدم في التليفون ما غيكونش عنده اون باردوتي اللي بحال سميتو بحال مثلا سيرسيون كيف غادي يقلب عليها مثلا في التليفون. متفق معك يعني دابا بالنسبه تنقولوا لوتي بيروتيك اوتوماتيكمون فوالا لوفيس اللي كاينه في التليفون ماشي هي نفسها اللي كاينه في ماشي فوالا اذا دو بريفيرونس ان الانسان يخدموا في بيسي احسن من التليفون ضروري بيسي بورطابل بيسي بيرو ولكن اللي تيخدم بالاندرويد يعني تيخدم بصفه عامه لي طابليت ما عمره ما غيعطي هذيك لوفيس اللي محطوطه هي تيليشارجيها ماشي نفس ليزانسيرسيون ليزانسيرسيون ما غاديش فوالا ميرسي بيان اذا ضروري لوتي بيروتيك اللي غتخدموا فيه في لي بي سي ديالكم دونك نكمل لاحظتوا انايا دابا جبت انسيري دو زيماج ولا ثلاثه على حسب انايا دابا الشكل هي احسن طريقه كما تنقول لكم ما يكونش ديابو شارجي ما تكونش عامره بزاف. خويا عافاك الا بغينا نكتبوا وسط ليماج في الديابو في الوسط ديال ليماج كنتيليشارجيو ليماج وبغينا نكتبوا وسط منها نجيو لها حنا غادي نجيو دابا دي زيكزومبل نديرو بحال هكا يعني مازال بوكو شوط انا غادي نمشيو او فيغاميزيو مازال غنوريكم بزاف د الحوايج حنا غادي دابا با ابا بالحاجه ومن بعد بحال المسائل اللي كتبت في ايماج ولا لاغيير ديالها غنشوفوها حتى هي داكور ان شاء الله شكرا ان شاء الله داكور دونك انا بالنسبه لي دابا كمثال صوت هاد الديابو هذه ديابوزيتيف صوتها دابا بغيت نبغي اكزيكوتيها يعني نبغي نرجعها ديابوغاما يعني الديابوغاما هي هذيك اللي غادي تافيشا في ليكرون اللي غادي نبينها للزلال ديالي ولا لي ستاجير ولا التلاميذ بصفه عامه دونك فين تنمشي تنشوف هنايا عندي لتحت تشوفوا معايا هنا فين تنحط لا سوري ديالي عندي هاد لي مود هادو تنكليكي باغ اكزومبل هاد لو مود صغير عطاني هذه صغيره هاد لو مود اللي كنا فيه هذا هو هاد الاول هذا لو مود نورمال ولكن الا كانوا عندي بزاف لي ديابو تمشي لهاد لو مود اللي حداه هويا هاد الكريوز يقدر يعطيني الا كانوا 10 20 بانوا ليا كاملين في خطره واحده متفقين ولكن لو مود اللي سولتكم عليه اللي قلنا دابا هضرنا هو المود ديال ليكزيكسيون ديال الديابو هي هذه اللي عندي هنا تلاحظوا مكتوبه ديابوغاما تتبان لكم جو بونس ياك دونك انت فوالا بغيت بروجيكتيها في الفيديو بروجيكتور تكليكي عليها هي هنايا ولا تديرها بالكلافي تدير اف 5 بالكلافي راكورسي كلافي تدير اف 5 او دابا ولات عندكم بلان ايكرون داكشي اللي صايبتو ولا تيبان لكم هذه الديابو ولكن شنو هو ناقصها الاهميه اللي كاينه في باوربوينت تتشوف عطاتكم كما انا صايبتها محطوطه دخل فيه شويه الانيماسيون يعني شويه تكون تتحركوا هاد لي زيماج بحال دابا نبغي هذيك فورماسيون ا ديستون هي اللي ولات تكتب داكوغ من بعد يجيو هذوك لي كور باوربوينت الوورد يجيو هما الثانيين يعني ندخل واحد لانيماسيون في هاد لي زيليمون اللي انا حطيتهم الوغ دابا انا عطيتكم هاد الموديل وبغيت دابا نخرج منه تندير بالكلافي ديالي ايشاب ولا تنكليكي بوطون دغوا بحال هكا وندير لنا اغيتي لو ديابو تبان لكم ياك يا اما نديرها بالكلافي ندير ايشاب هذيك اللي عندي لاتوش ديال الاولى الفوق في ليكرون ديالي ندير ايشاب ولا ندير اغيتي ديابو كليكي تيرجعني فين كنت خدام سي بون الو هذا لو موديل اللي خديته ما كلاش عجبني ما بغيتش هذا لو موديل دائما نقدر انا نرجع هنا اللي قلنا في لا بواط اوتي ديالي ليمون اللي عندي ناخذ هنايا لي زيليمون كرياسيون بحال هكا تيعطيني دي شوا اختيارات بزاف كليكي على هذا لاحظ غيتغير كلشي تنكليكي على هذا لو شوا تيتغير اي حاجه كنت مصايبه قبل يعني هادو كلهم سون دي موديل نقدر انا نرجع لهم دائما في هاد لابارتي هاد لو فولي هذا انا غادي نونكادري هنايا هاد لو فولي هنا كرياسيون كتشوفوه
دونك في هاد الكرياسيون تندخل لها تيعطيني لي شوا ديالي نختار هادو هنايا اي موديل بغيت من هادو تنكليكي عليه اون سول فوا وتيتاكتيف. استاذ واش بالنسبه لهاد لي موديل هما اللي كاينين في الانترفاس في الاول فاش الا كديماغي الباوربوينت؟ لا هذوك تري بيان، هذه اون بون كيسيون. ماشي هما، حيت هذوك اللي تيعطيني في الموديل الاول تيكونوا نون تيليشارجي عندك، يعني خاصك غير تختارهم عاد باش تيتجبدوا من الانترنت. اوكي داكور. وهادو دائما يعني الا كنتي مانستالي لوفيس عندك، يعني كنقولوا لوفيس اللي جا مع الوورد وكل شيء، الا كنت انستاليها كومبليت تلقى فيها هاد لي موديل كاملين. ومن بعد انت تقدر من بعد تبدل لك بحال دابا لو موديل فيه هاد لا كولور ما عجباتكش، غنشوفوا من بعد كيفاش تقدر تبدلها. يعني ماشي الموديل تيبقى دائما فيكس كما هو، انت تقدر تعاود تبدل ليه، تغير فيه لا كولور اللي عاطيك هو، يعني تغير بزاف الحوايج. دونك لا كتب لو موديل اللي انا عطاني غنرجع ليه دائما بحال هكايا، ولا نشونجي دو موديل تعطينا موديل واحد اخر. دائما تيبقى عندي لي ميم زيليمون ديالي، جو بو رونجي سا، نغير هذه هنايا. اذا باغي عندي دي زون دو تكست، عندي دي زيماج. دونك نرجعوا اللي كنا تنهضروا عليها هي هذيك لانيماسيون. لانيماسيون هنا عوض ما مشيت هنا للكرياسيون دابا تنمشي للانيماسيون. يا استاذ عافاك عندي واحد السؤال في لي موديل عافاك. وي انا نرجع لي. بالنسبه عندي مثلا جوج ديال لي موديل درتهم جوج ديال لي ديابو درتهم بواحد الموديل، جيت الخامس وبغيت نبدل الموديل على هذاك الخامس، واش كيتبدلوا لي لي موديل كاملين ولا عندي شي ميثود اخرى كيفاش نبدل لي موديل من ديابو لديابو؟ لا تري بيان، هذه كيستيون مهمه هي اللي كنت دابا انا شرت ليها. قلت لكم غنجيو نشوفوا كيفاش نغير. يعني قلت لكم واخا لا كولور عطينا نقدر نغير لا كولور. يعني ممكن انايا ديابو عندي 5 لي ديابو، بغيت جوج يبقاو بواحد الموديل وثلاثه بموديل واحد اخر، ولا وحده فيهم بموديل. تنمشي لها هي بوحدها وتنغير فيها، تنابليك على لي شونجمون بوحدها، والموديل الاخرين تيبقى مابليكي على دوك الاربعه ولا ثلاثه الاخرين. يعني غنجي نشوفوا كيفاش نديروا لها حتى هي. شكرا. D'accord. On les copie. Ceux qui sont identiques, on les copie. دي شونجمون دو كولور وتيولي تيسولني تيقول لي واش باغي تابليكي على لي ديابو كاملين، تنقول ليه لا غنابليكي غير على هذيك اللي بغيت. حنا غنشوفوا هذه براتيكمون دابا غير تنفسر لكم و ميم طون تشوفوا، مي غادي نديروها براتيكمون تشوفوا كيفاش نديروا ليها. انت البدايات وان شاء الله غادي نوصلوا لهذا الشيء ان شاء الله. واضح؟ السي احمد الله يجزيك بخير. السي جمال في الاول هذاك الموديل ملي فاش قلتي لينا في الاول هذاك الموديل اللي اما نختار باج بيضاء ولا كيعطينا منين بلاصه كنشدو من هذوك، حيت انا عندي التليفون مازال ما كيبانش لي داكشي مزيان. لا متفق غير انا دابا، ولكن انا اللي بغيت نوريك خصك دابا انا لحد الان شاد معاك مزيان، راه البيسي مزيان غير دابا بالبتاع. انا غادي نعاود ندخل ليه من جديد. يعني ندخل ليه هذه، هو هذا اللي موديل سي بون. هذا الموديل كلهم ما كنسمعكش مزيان. دونك هما هادو لي موديل اللي عندي هنا في الجنب، هما هادو تشوفهم هادو. راه مزيان حتى لهنا مزيان. غير الاول قبل ما ناخذ مثلا اون باج بلونش كنت هادو ملي كندخل لهم هادو ديماري البالهم ليا في الديماغاج. يلا تديماغي الباوربوينت، يلا ديماغي. لا انا غنديماغي غندخل ليه اول مره تيعطيهم لي هما الاولين صافي. هذه هي اللي كانت تالفه ليا مزيان. ولكن واخا انا ناخذ بحال دابا نوفيل بريزونطاسيون، ناخذ بريزونطاسيون خاويه فيد بحال هكا بيضاء، نقدر نمشي على موديل. يعني نمشي ندير الكرياسيون وندخل نحط لها موديل. ها شي بغيت ندير داك الموديل. وي يعني انا الموديل ممكن ناخذه في الاول، ممكن ناخذه من بعد. اوكي شكرا سي جمال. واضح كبير. دونك صافي شكرا. هذاك ليكزومبل اللي عندنا. دونك هنا دابا هذا قلنا لوبجيكتيف دابا اللي عندنا هو ان هاد لا بريزونطاسيون ديالي هاد الديابو الوحيده اللي كاينه باغي ندير فيها لانيماسيون. يعني ما يبقاش غير فين تندير ليكزيكسيون بحال هكا تيبانوا كاملين في دقه واحده. لا انا بغيت تمشي بالوحده تبان فورماسيون ا ديستون، يتبعوها الكتبه، تبع التصويره الاولى والاخرى. داكوغ. دونك غندير ايشاب رجع فين تنمشي هنا الانيماسيون. شوف هذه انيماسيون نقول لها نمشي لهاد البلاصه ديال الانيماسيون. سي بون. الوغ في الانيماسيون غادي نحيد هذه الافاسي، هذه غنكليك على الانيماسيون بحال هكا
لاحظوا عطاني هاد لابار فيها رموز، ولكن انا تيبانوا لي شويه كري ما باينينش. نظركم علاش؟ ما كليكيتيش على الحاجه اللي غتطلع لك انيميا. تري بيان، فوالا هادو هو لوبجيكتيف دابا. فوالا حيت انا عندي شحال من اوبجي عندي 4 لي زوبجي محطوطين، يعني خاصني نسيليكسيوني لوبجي اللي بغيت الاول اللي نرد البال، ماشي نسيليكسيوني غير هكا. اول واحد بغيتو يبان في الديابو غنمشي كليكي عليه هو الاول. فوالا على لوغد اللي بغيت انايا، يعني اول واحد غيبغيه يكون في لوغد كنلاحظوا عاد تاكتيفاو هذا. لاحظوا كل انيماسيون غنديرها بحال هكا تبان لكم غيرت الشكل. هذه شوف كيفاش تتبين، كل وحده عندها طريقه. انا غير تنختار هكا تلاحظوا كيفاش تخرج. شفتوا؟ ما عجبنيش هاد الانيماسيون، نقدر نكليك هنا تلقى بزاف لي مود ديال الانيماسيون. هنا نختار عندي اختيارات بزاف. شفتوا؟ دونك يعني نقدر نختار هكا، ولكن اشنو وقع ليا؟ لاحظوا هنا كيتب لي 1 2. شنو هي المعنى ديال 1 2؟ يعني بحال دوز انيماسيون ولا هاد جوج، غتبدا هذيك الاولى وتبدا الثانيه. دونك اللي باغي يدير غير انيماسيون وحده غادي يمشي لوحده ويدير لها سوبريمي يحيدها. بحال دابا انا كليكيت عليها ودرت لها سوب بالكلافي ديالي. دونك نرد البال هذاك اللوغ اللي عندي ديال لي زانيماسيون، شحال من انيماسيون باغي ندير. دونك سيبوزون انا اختاريت هاد الانيماسيون هادي، نمشي دابا للثاني هذا نكليكي فيه وتنشوف. الوغ تيشوف هنا توجور تاكتيفا عندي هذه، تنكليكي تلقى بزاف لي موديل هما كلهم كاينين هنا، ونشوف واش بغيتها بحال هكا دوز على هو بحال هكا. شتي كيفاش داروا على حسب انا كيفاش بغيت الانيماسيون تكون. متفقين؟ ولاحظتوا انه دار لي هو اللوغد اللي غيمشيو به. باوربوينت هي الاولى، الوورد هي الثالثه، الرابعه، يعني بين لي اللوغد ديالهم. داكوغ، ساليت من الانيماسيون ديال هذه غنمشي لهاد لا فوتو هذه حتى هي، وغنابليكي على ميم شوط. يعني غنختار الانيماسيون اللي بغيت كما بغيت هنا فوندو ولا شي حاجه على حسب الشكل اللي بغيت. دونك ناخذها تطلع بحال هكا لين، وي ناخذ عاوتاني حتى هذه ندير لها حتى هي انيماسيون كومسا او هازار بحال هكا. وتنشوف دابا الا خديتو فكره. لاحظوا عطاكم هنا الترتيب ديالهم، كاينه وحده غتبدا كل وحده دار حدا النيميرو ديالها. واضح؟ دي كيسيون سي جمال. نعم سي جمال. وي قول لي شنو الفرق ما بين الفرق ما بين لي زانيماسيون؟ عندنا كاين الخضرين وكاين الصفرين وكاين الحمرين، اش الفرق بيناتهم؟ على حسب لاباريسيون ديال كل وحده وعندها الموديل في لاباريسيون. كاين اللي فيها لا روتاسيون تتبقى الدور، كاين اللي تدوز جنب، كاين كل وحده عندها يعني هو صنفهم ديال الموفمون ديال اغوش دار لهم واحد لا كولور، ديال الموفمون فيغ لا دروات ولا من لو با لو هو، كل وحده دار لهم دي كولور باش الواحد يبقى عارف التصنيف ديالهم. هذاكشي علاش غيروا هما دي كولور، كل وحده دار لها كولور ديالها. دونك الا درت دابا ليكزيكسيون بهاد الديابو لاحظوا اش تيعطيني. ولكن لاحظوا ان دابا تبان لكم الانيماسيون راني تنخدم بالكلافي. لاحظوا دابا ما كليكيش على الكلافي، هي باقا واقفه هذيك اكسل ما تحركش. انا نكليكي دابا بالكلافي علاش غتحرك؟ كتاكزيكوتي بالكليك. يعني هذه فوالا، هذه فوالا. لاحظوا كيما تنابي على الكلافي عاد باش تتحرك. علاش؟ حيت الا خدمتي بالكلافي ولا خدمتي تسمى مانيوالمون، الا خدمتي مانيوالمون راه انت حيت باغي كدير واحد لو كور ما تبغيش الديابو تسابقك انت وانت باغي كتهضر، ديما خاصك انت تبقى تحكم بها بيديك. ولا كنتي باغي دير بحال الناس تيديروا بحال دابا اشهار شي ماغازان دايرين واحد بريزونطاسيون تبقى دوز بوحدها، ما ممكنش يحطوا شي حد يبقى مقابله يدوز مانيوال. ممكن انت ترجع اوتوماتيك تبقى تدور بوحدها، الانيماسيون تسمى ديك الساعه اوتوماتيك. اذا الافضل لكم ان ديما تكون عندكم نتوما اللي كتكونترول، يعني مانيوال كما دابا تبقى دائما انا نتحكم بها بيدي. واضح؟ جمال. نعم خويا المهم الله يرحم بالوالدين، بالنسبه للوقت اللي درتي دزتي الانيماسيون، الاشكاليه اللي كانت هما بالنسبه بحال ديك الوقت اللي غتبدا ديك فورماسيون ا ديستونس،
كانت نفس الوقت كور اكسل وورد وباوربوينت كانوا ديجا تما كاينين في الديابو يعني ماشي. وي متفق معاك. دابا حيت انا اختاريت غير باغازار اختاريت هذوك لي زانيماسيون. دونك هادشي ربما ديال علاش السؤال اللي كان قالو قبيله الاخ لماذا كاينين ثلاثه لي كاتيجوري ربما عندهم ارتباط وحدين ديال لونطري وحدين ديال مع لي زانيماسيون. فوالا مع لي زاباريسيون ديالهم. نعم شكرا. مع لي زاباريسيون كيما بغيتي الانيماسيون تاخذها. يعني انا باش اختارت هذوك قلت لكم درتهم او هازار اختارينا اي حاجه. ملي غنبغي ندير لورد غنشوف اين وحده غنبغيها تانيما وكيفاش غتبغي تدخل. يعني ماشي غير تندير غير وحده هكاك اللي عطاني نختار. دونك كوم سا بات ليا ايديال دوز من الجنب بات ليا ايديال دوز من لا دغوات. يعني تنبدا نختار على حسب لي شوا ديالي انايا. دابا حنا عطينا غير فكره لي زانيماسيون كيفاش تيدوزو. دونك الا بغيت دابا لي زانيماسيون نعاودهم غنبدا نكليك عليهم بحال هكايا ونبدا ندير سوب. كل وحده غنكليك عليها ندير لها سوب نحيدهم ونعاودوا هاد لي زانيماسيون كوم سا. نحيد هاد لانيماسيون. دابا الا بغيت كما قلنا تبدا هذه الاولى غنمشي ناخذ هنا لي زانيماسيون على حسب السؤال اللي قال لي. هاهما هنا عندي لي زامبولسيون كيفاش بغيت. لاحظوا انا تيعطيني ديجا ليكزومبل كيفاش غتجي هذيك الصوره. طيب بحال دابا اغروندير كتولي تبان هكا تتكبر تصغر على حسب الاختيار ديالي انا. اذا دابا ليكزيكسيون شوف هي تنابي غتبان هي، ولكن بغيت هاد الاخرين ما يبقاوش يبانوا. دونك تنابي ترجع. اذا جو روفيان غنمشي لهادو حتى هما نكليكي عليهم وغنشونجي لي زاباريسيون ديالهم باش يبانوا بحال هكا تيطلعوا من الفوق. سي بون. ليماج هي بغيت ندير لها باغي يعني نتبع لوغد ديالها. غندير باغيزون بالاياج بحال هكا. لوطخ حتى هي نسيليكسيونها وندير ليها فورم. دابا ليكزيكسيون في الاول لانيماسيون ديالي ديال هادي هما فيكس حتى لانيماسيون هكاك. فوالا لي زيماج هما خديت بالاياج. فوالا اذا تيبقى دو شوا تنديرهم انا حيت ماشي تيبقى كاستيون دو غو كما تنقولوا. يعني كل واحد الذوق ديالو كيفاش تيبغي لانيماسيون يخرجها اللي غتكون ايديال. وهذا تيجي مع الاكتشاف. يعني تكتشفهم هادو كلهم ماشي غير تدير غير واحد كما عطاك. تكتشف دي موديل تبقى عاقل عليهم تولي دائما تدخل لهم تختارهم. متفقين؟ مزيان السي جمال. سي جمال داكور. دونك اذا هادو سير جمال عافاك. نعم سير جمال عافاك واحد لا كيستيون بالنسبه لدوك الترتيب ديال الانيماسيون. مثلا انت درتي مثلا عندنا واحد 6 ديال الانيماسيون بغيت واحد جوج يكونوا الا فوا. هما كيعطيوني الترتيب مثلا 1 2 3 4 5 6. بغيت داك 5 مع 6 ظهر لي الا فوا. واش كاينه هذه الامكانيه هذه؟ ايه غندير بحال غنكليكي على هذه ياك غنابي على لا توش كونترول بالكلافي ونابي على الاخرى حتى هي. تطلع لي ولاو جوج مسيليكسيوني بالكلافي بلا توش كونترول وغندير لهم لانيماسيون ديالهم. تيولي 5 يعني بحال داكور. استاذ ما فهمتش وقيلا مزيان. ما سمعتش مزيان. ما سمعتش لا ريبونس مزيان. انا غادي نعاود نرجعها. لاحظي بغيتي بحال هكا كما قلنا يبانوا بجوج او ميم طون. فوالا دونك انا جو شنو درت. دونك انا نعاود كليكي عليها بحال. لاحظوا تنكليكي عليها وتندير السوب. كليكي عليها بحال هكا على هذاك النيميرو ديالها وتندير سوبريمي بالكلافي. كيفاش غديري؟ قلت لك تتكليكي على ليماج وتابيي بالكلافي على كونترول. لا توش كونترول اللي كاين هذيك اللي مسلوبه فيها سيتي كونترول. ابي عليها ونابي على لوط تيوليو بجوجهم سيليكسيونيو. لاحظوا بجوجهم. دابا نمشي ناخذ لانيماسيون اللي بغيت باش غتولي ابليكي عليهم بجوج. دونك تيولي بجوج فيهم 5 5. يعني اللي غندير ليكزيكسيون ديال البلاطو هادو هما اللي غادي يبانوا بجوج مع بعضياتهم. بجوج فوالا صافي. شكرا استاذ. افيك اون بليزير. سي جمال. دونك نعم وي نسمعك. وي اللي يخليك واش ما يمكن ناخذ واحد الانترفال دو طون اونتر دو انيماسيون؟ بطبيعه الحال هادو كلهم حنا باغي دابا تنديروا واحد وهذا لو ديتاي اللي غنجيو ليه. يعني تيولي واحد الانترفال دو طون تنقدر نديرو
كنتحكم في نغير كلهم غنوصلوا لهم ان شاء الله. فهمنا؟ دابا ما تنحاولش نعطيكم كلشي بدقه دقه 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 باش نمشيو للبدايه المزيانه. علاش نبداو ديك الساعه نشوفوا لي غوتوش اللي خاصهم يكونوا انسيرسيون انيماسيون. فاهمين هذه النقطه ياك؟ مزيان السي جمال. دونك من بعد غنشوفوا كيفاش دير واحد الانترفال دو طون ما بين واحد الديابو اللي غتبغى تعطل وحده تبغى تسنى تبقى شحال بزاف، يعطيك سكون ابل انترفال دو طون. نجيو غنشوفوا ليليمون الثاني اللي غنقدر نزيد. دابا انا صايبنا بحال دابا هاد الديابو هادي، بغيت نزيد ديابو واحده اخرى متفقين. وهنا بغيت ندير واحد لو طرافاي غادي ندير نكون، حيت ما يمكنش الواحد غادي يجلس ديابو يكتب. لا ماجوريتي تلقى عنده لو كور ديالو تيكون عنده في الوورد ياك. وي سي جمال. فوالا دونك غندير هاد العمليه. انا بغيت دابا نزيد ديابو واحده اخرى. غنمشي هنا، لاحظوا هنا في هاد الجنب هنايا انا غندير هنايا كوم سا لا فليش. فين غادي ندير؟ هنا في هاد البلاصه هنا هادي هنا. تشوفوا هادي صوت استاذ ما كنسمعش. تشوفوا هاد البلاصه انا درت واحد لا فليش روجيت هنا. نمشي لهاد البلاصه جمال. سمعوني دابا ياك؟ وي تسمعوني ياك؟ وي اخويا. نعم دونك هذه ندير لا فليش. هاد البلاصه هادي هي اللي غادي نمشي لها. دونك انا غادي ندير باسي هادشي اللي تدير، ناخذ لا مان تنجي لها كوم سا كليكي بوطون دروا. هنا تنكليكي بوطون دروا، ان كليك بوطون دروا تقول لي زيد اون نوفيل ديابوزيتيف. بوطون دروا ندير نوفيل ديابوزيتيف. لاحظوا واش عطاني ديابوزيتيف خاويه. ديجا الاولى ديالي ها هي وهذه هي الثانيه. الثانيه عطاني ديجا فيد وعطاني فيها دي زون دو تكست. الا بغيت ندير ان تيتر عطاني فيها واحده اخرى الثانيه. الا بغيت نجيب دي زيماج ولا غرافيك ولا انسيري عطاني هي على زوتي. هنا تشوفوا هاد البلاصه هنايا، تشوفوا هنا هاد البلاصه هادي عطاني الا بغيت نانسيري دي زيماج ولا غرافيك ولا طابلو اي حاجه. يعني دائما تيسهل عليا في الاختيارات. الوغ قلت لكم لوبجيكتيف عندنا هو بحال دابا انا لو كور ديالي عندي في الوورد، ما غاديش نبدا نكتب فيه هنا في الباوربوينت. يعني غنرجع للدوكيمون ديالي ديال الوورد، نفتح باغ اكزومبل هذا الدوكيمون هذا. شوف هذا دخلت دابا للوورد، غادي نسيليكسيوني هذا التيت غندير ليه كوبيي. غنرجع لا بريزونطاسيون ديالي باوربوينت هي اللي كنت لي انا خدمتها. غنكليكي في هذا لو تيتر وندير كولي بوطون دروا وندير كولي كوم سا. تلاحظوا تزادت. متفقين؟ عاود هاد ليطابا استاذ الا كان ممكن. انا غادي نرجع نحيدها. يعني هو لوبجيكتيف اللي بغيت نقول هنا دونك انولي. ها هي عندي هنا انولي. فوالا عندي هاد لا زون هادي. باغفوا نتوما ما غاديش تبقى في الباوربوينت تبقى تكتب حيت كلشي تيلقى عنده تكست مكتوب في الوورد ولا هذا ولا الدرس ديالو في الوورد. اسهل طريقه غيمشي يدير ليه كوبي ويجي كوليه في الباوربوينت بلا ما يتعذب يبقى يكتب. دونك هذه العمليه غنبغيو نديروها دابا. يعني غنمشي انا لشي دوكيمون عندي ديال الوورد ها هو. بغيت ناخذ هاد لابارتي هادي، بغيت ناخذ فيه هادي، بغيت نديها للباوربوينت. غنسيليكسيوني باغ اكزومبل هاد لو تيتر بحال هكا. سي بون كليكي عليه بوطون دروا وندير كوبيي. سي بون. الوغ اون فوا غندير كوبيي. واش كدير انسيرسيون ولا كيكون هذاك لو دوكيمون مفتوح اون باراليل مع هذا دابا دوكيمون انا فاتحه اون باراليل. دابا انا دوكيمون انا غادي دابا عندي الدوكيمون انا فاتحه بحال اي دوكيمون بغيت نجيبو هنا من البيسي عندي. لاحظوا انا نرجع للبيسي ديالي، اي دوكيمون محطوط عندي بغيت ندخل ليه. متفقين؟ اي دوكيمون مصيبو بحال دابا هاد الدوكيمون هذا انا غندير ليه كوم سا. غادي نسجلو غتشوفوا فين انا حاطو في البيرو هنا. دونك غنسد دابا هذا. دونك هذا لو دوكيمون ها هو شتيه هنا هو ديال الوورد. انا بغيت ندخل ليه، هو اللي بغيت ناخذ منه هذا الشيء ونديه للباوربوينت. الا بغيت نجيبو بلانسيرسيون انسيري تكست هي اللي بغيت نديرها دابا من الباوربوينت. الباوربوينت انسيري من الباوربوينت. ايوا وخاص يطلب منك تفتح الدوكيمون.
ابسط طريقه انك تسحب بحال هكا ودير لا سيليكسيون ديال الا هو في ديال البيرو مثلا ولا شي حاجه تمشي تفتحو في البيرو دير ليه تفتحيه بحال هكايا وتاخذ التكست منه دير كوبيي بحال هكا بوطون دغوا دير كوبيي. انا كاع خديت دابا كلشي بلا ما ندير لوتين، نرجع بحال هكا هنا لو دوكيمون ديالي ونجي هاد البلاصه بحال هكايا وندير بوطون دغوا وندير كولي. شوفوا هادي اللي هنا كولي طول لي لو تكست ديالي. سي بون غير نلاحظ الا كانت عندي مشكل ديال لوريونطاسيون، راني بحال خدام في الوورد اللي عطاني بحال هكا تنمشي لهادو هاد لي زيليمون ديال لالينيمون هادو كوم سا وناخذ اليني باش يدوز لو تكست بحال هكا على اليسار. الا كنت اون فرونسي كنت بالعربيه راه غادي ناخذ هاد الغوطاسيون هادي وندير لوريونطاسيون فيغ لا دروات. متفقين؟ دونك لاحظتوا هادي جمعت فيها كلشي. بغيت هاد الديفينيسيون هادي دوز هنا الفوق ياك تلمود نتبع معايا شنو غندير. هادي ما بغيتهاش تبقى هنا، غناخذها بحال هكايا وندير لها غير كليسي بحال هكا نحطها هنايا سيليكسيونيتها ونحطها بحال هكا هي دازت هنا ونحيد هذه باغ اكزومبل هكا ما تبقاش، نصغر هذه شويه ولا نيلارجيها كما بغيت. يعني هاد لو تكست تشوفوا فيه هذا ما كتبتوش، مشيت جبتو من دوكيمون وورد. متفقين؟ واضح سي جمال وي سي جمال باش نسرحوك شويه بغيت نزيدو الاخوان شي معلومات اخرى اضافيه حيت داك الشيء راه كثير على داك الشيء. بحال دابا شوف الاخوان في لانيما في لي ديابوزيتيف ديابوزيتيف 1 ديابو 2 وغادي الي ان استيريكس اكوتي دو لا ديابوزيتيف 1. اسمح لي دخلت السي جمال الي ان استيريكس واحد نجمه كتبوا الاخوان حد نجم اخوات كتبوا واحد نجمه هنايا طونديس كو لا ديابو 2 هي با لاستيريكس. هذيك لاستيريكس اللي كاينه تما علاش كتعني كدير ان اليا انيماسيون الى ان انيماسيون. هنا راه ما كايناش باش ما بقاش تقلب واش كاين انيماسيون هكا معلومات. وبغيت نعطي مره نزيد المعلومات باش يعرفوا الاخوان والاخوات. البارطاج مهم. كاين عاوتاني الطريقه السامبل باش نزيد لوسكو سي جو اجوتي ان ديابو سورمون طابي اونتري il s'ajoute اوتوماتيكمون حتى هي ساهله. هادشي باش كل مره نزيدو الاخوان حتى مره ما عندهم الدرايه كل واحد يزيد معلومات باش الاخوان كلهم يوقفوا. ممكن تعاود هذه الا بغيتي الطريقه الثانيه باش تزيد بها الديابو شنو اونطري ولا كاين هذيك كاينه في لابار الفوقانيه اونطري ديرها جمال ديرها السي جمال باش يشوفونا. ديابو دو راه اكتيف كيدير اونطري غيتزاد الديابو الثالث اوتوماتيك هكا. دابا على اونطري صافي اونطري كدير اونطري كيتزاد الثاني الثانيه باش نفاسيليتيو عليكم لي طاش. دابا كما قلنا احنا اون طون كو فورماسيون ديبيتون يعني تنتعلم لو برينسيپ ومن بعد كما دار الاستاذ كيبقاو بزاف الحوايج تكتشفهم بزاف الحوايج يعني كاين بزاف لي شوز تقدر تزيد من بعد. هي الهدف هو انك ملي تبدا في الاول يعني واحد الحاجه ما تكونش تعرف لها تولي تفهمها كيفاش تخدم من بعد تكتشف فيها بزاف الحوايج. كما هذه النقطه اللي قال الاستاذ انا بيسك الاولى تيبان لي فيها هي لانيماسيون مكتوبه تيبان لي لانيماسيون الاخرين جداد ما فيهمش. دونك كاين دي شوز تكتشفوهم وتعرفوهم بوحدكم وبزاف الحوايج. متفقين؟ سي جمال الاستاذ علمكم التدخل مزيان. سي جمال نعم واحد يتدخل عنده شي حاجه يزيد. الله يجازيك بخير. هذيك الطريقه ما استوعبتهاش مزيان ديال كيفاش انك تزيد هذيك الديابو ملي درتي ديك الفليش الحمراء وداك الشيء. هذه هذيك الديابو اللي زدتي لو ديابو الثاني هذيك الديابو الثانيه اللي درتيها. سي جمال عندك مشكل تاع الصوت السي جمال شويه الصوت لاحظ ديك السي جمال قربها شويه لاحظ. راه تبقى الفوق نوفيل ديابوزيتيف راه تبقى نوفيل ديابوزيتيف غتكليكي غتعطيك واحده اخرى. واش باش تزيد ديابو واحده اخرى ولا هاد هذيك الديابو الثانيه كنتي درتي واحد الفليش حمراء جوجات وقلتيها غنجليسي هنا. دابا نحيد هادو ونحيد هادو سي بون. الصوت ما بقيناش كنسمعوا. لا دابا سمعي دابا حنا دابا كنسمعك دابا. وي شنو كان السؤال شنو هو؟ لا كنا في كانت غير وحده كانت غير ديابو وحده. ايه درت بحال هكا البوطون دابا المره الاولى كانت غير ديك الديابو الاولى جوستومون. هاد العمليه هي شنو هي هذه نحيدها ندير لها كوبي كانت بحال هكا سي بون. جيت هنا وكليكيت بوطون دغوا وغادرت نوفيل ديبوزيتيف يعطيني كوم سا فيد. وي
سي بون. وي هي اللي قلنا اونطري احسن كاع، اونطري ساهل قال الاستاذ غنكليكي بحال هكا عليها تبقى بحال هكا وندير اونطري، تندير اونطري تيعطيني واحده اخرى صافي. دونك عندي اما ندير نوفيل بالبوطون منو ولا نديرها بالكلافي. دابا تيبقى غير الانسان كاين اللي تيخدم بلا سوري بزاف وكاين اللي تيخدم بالكلافي بزاف. سير سي جمال سير جمال راه كاين في المعلومات كثير مازال والوقت كيطاردنا. اسمح لنا. وي لا الاشاره فوالا. دونك نرجع لهذه اللي قلت لكم، هذه جبتها من الوورد وتا هي نقدر نطبق عليها لانيماسيون ولا اي حاجه بغيت كتكست. بغيت عاوتاني هاد لابارتي هذه تبقى بحال هكا بهذا لو كونتوني، ولكن ناخذ من شي انيماسيون كاينه حتى هي جو بو الفير. دابا حنا نخليو هذه غندوزو لهذه اللي خاويه، غندير فيها شي حاجه من لو تكست ديالي. غناخذ كوم سا هاد لو تكست كامل سيليكسيوني حتى هو، غندير نفس الطريقه بوطون دروا ندير كوبيي، غنرجع للباوربوينت ندخل لو كونتوني غنكليكي وغندير لا كولي. كما قلت لك لالينيمون دائما غنكليكي بحال هكا غنرجعها اغوش وغناخذ هذا لو تيتر هذا ندير ليه لا سيليكسيون بوحدو ونطلعو بحال هكا الفوق. تيبقى هنا لو تكست ديالي. كنشوف هاد لي فليش انا ما بغيتهمش نحيدهم، ولكن بغيت لي فليش اللي يعطيني ناخذهم من الباوربوينت. تنكليكي بحال هكا ونجي هنايا لي زيليمون عندي، ها هي عندي بوس هنا شوف تيرجعهم ليا. ما بغيتش هاد لي بوس غنكليكي ولا ناخذ دوطر اختيارات وحدين اخرين. يعني لاحظتوا هذا كامل هادشي جبتو من الوورد، ولكن نقدر ندخل عليه انا تحسينات في الباوربوينت. بون واضح. كويس. دابا لوبجيكتيف انا عندي دابا بيسكو حنا خدمنا على هذه، دابا ولاو عندي 4 لي ديابو. غنحيد هذه اللي لا سوبريمي، عندي 3. الوغ هنا اللي غندير ليكزيكسيون بحال هكا. بغيت تسمعوني لاحظ دابا ندير واحد ليطاب. انا درت هاد الاولى فيها لانيماسيون سالي، غنسالي منها غندوز الثانيه. لاحظتوا ما بين الاولى والثانيه ما بانش لكم واش داز هذيك الثانيه، ما كاينش واحد لانيماسيون بيناتهم ترانزيسيون. كاين اللي تيبغي تبان لك راه لاباج الاولى سالات وغندوز للباج الثانيه يعني الديابو الثانيه. اما اللي تندير بحال هكا ما تسمعش لكم كاين شي فرق. بحال داك لاغيغ بلون فيكس غير الكتبه اللي تتبدل. الوغ اللي بغى يدير هذه العمليه تولي اون ترانزيسيون بيناتهم، تنرجع تمشي هنايا عندي ترانزيسيون تلقى دي ترانزيسيون. لاحظوا هنا الاشكال ديالهم تيقول لك كيفاش بغيتي دوز ما بين باج، يعني ما بين وحده وحده. فراكسيوني كوم سا. الا خديت هذه حتى هي ندير لا ترانزيسيون، خلي هذه حتى هي ندير لا ترانزيسيون وندير دابا ليكزيكسيون. شوف دابا داك لا بلون تيتغير من واحد لواحد كوم سا. نكمل هنا. دونك تغيرات لا ترانزيسيون ما بين باج وباج. دونك هنا اخترت لي ترانزيسيون. ترجع للنقطه المهمه هي اللي قلنا دابا انا توجور هنا في مانيوال، يعني مانيوالمون تنخدم وكاينه واحد لا ترانزيسيون ما بين وحده وحده. لاحظوا نسيليكسيوني هذه تلقى عندي لو طون عندي زيرو. انا نقدر نبغيها مانيوال ولكن ندوز ابخي واحد سيغتان طون، يعني نزيد في هذيك اللي قالنا دابا استاذ سولني على الانترفال. نقدر نزيد كوم سا لو طون اللي بغيت هنا. دونك جو في انكادري لومبلاسمون فين تنخدم وندير لو طون اللي بغيت. لاحظتوا هنا درت 6 هنايا. غنرجع لهذه تلقاها، غنرجع لهذه تلقاها زيرو. وي هي ندير نشونجي لها الانترفال ديالها، نرجع للاخرى حتى هي بحال هكاك ونشونجي لها الانترفال. وبغيتها ما تبقاش مانيوال اوتوماتيك انا غنديكوشي هذه مانيوال. بغيتها تبقى دائما مانيوال ولكن ابخي ان سيغتان طون غادي نديكوشيها. سي بون. دابا داك ليكزيكسيون خاصني هاد ليكزيكسيون تغير على الاول، يعني لو طون دانترفال بيناتهم سا شونج. رجعنا كوم سا من الاول. انا جي با توشي. لاحظوا انا ما تنقرب لا كلافي لا والو. داكوغ يعني ابخي 6 سكوند تدوز الاخرى.
ماشي دابا تنتحكم فيها انا مانيول، يعني درت واحد لانترفال دو طون تمشي هي بوحدها. ولكن هذه جو فو كونساي با ديروها لك انت باغي تكونترولي هاد لو كور ديالك ولا هذا، ما يمكنش ديرها انت دير واحد لانترفال دو طون، ضروري دائما تبقى مانيول، يعني انت تجيريها بيدك. سي بون. استاذ غير واحد السؤال الله يحفظك، دابا هذه المساله ديال المانيوال، ودابا حنا دائما نربطوا بالوقت اللي حنا فيه، حنا دائما كنبغيو نديروا هادو نستعملهم كدرس مصور مثلا، يعني هذاك المانيوال الاوتوماتيك راه ما كتبقاش قدام، يعني ضروري خاصك انك بطبيعه الحال. هادشي اللي قلنا، قلت لكم انا بالنسبه للاوتوماتيك راه ما جو كونساي با دو الفير، ما ديرش الاوتوماتيك. علاش؟ انت مانيول انت خاصك تبقى دائما تتحكم من ديابو لديابو، انت عارف الوقت اللي حيت ممكن باك مع الشرح غتبقى واقف وحده وغتعطيها واحد لو طون، خاصك بالتالي علاش دوز للثانيه، ماشي انت باقي يلاه ما كملتش الشرح ديالك ودوز للثاني ودوز للثالثه، يعني دوك اللي تيسمعك ولا متبع معاك ما غاديش يبقى عارف راسو فين كاين. دونك كيف من الاحسن دائما تبقى هذه الكوشي هذه المانيوال تبقى، يعني ما خصناش نديرو داك الانترفال دو طون هنايا. امتى ندير الانترفال دو طون؟ بحال اللي تيديروا هذوك شي بريزونطاسيون بغيتيهم يشوفوها بلا ما تتدخل، تبقى دوز بوحدها. استاذ واحد دير واحد الانترفال اللي تخلي كل ديابو ياخذوا فيها الوقت. وي نعم الا سمعتي استاذ، مثلا دابا ما بين ديابو داك الانترفال كنتي محدوه هنا مثلا ياك، وفي لونجيسترمون ملي كتكون تسجل في هذيك سميتو ديابو كتسجل، واش شكون اللي كيتحكم؟ واش لو كليك اللي باش كدوز لي ديابو او لا هذاك الوقت اللي كتكون ديجا انت محدو العرض؟ لا بالنسبه للونجيسترمون هذه اوتر شوز، اللي كنت انت باغي دير ديابو ترجعها مججله تسجلها. تسجلها اي غديرها اوتوماتيك، ديابو بدا تسجل فيها، دير لها الانترفال اللي غادي يدوز. بحال دابا انت عارف ان بغيتي يكون سو فورم دو فيديو ولا هذا بحال يكون مسجله، غتولي بحال كل ديابو يكون لي خص الواحد يقراها ولا تسالي انت الكومونتير ديالك على حسب الكونتوني اللي كاين فيها. 5 مينوت ولا وحده غدير فيهم كلهم 5 مينوت عليهم كاملين وغادي تسجلها. كيف اللي غادي دير انت غير تلونسها بحال سو فورم دو فيديو تتبدا خدامه 5 مينوت علاش تبدل الاخرى. يعني انت ديجا خاصك تبريفوا شحال ديال لو طون محتاج نتايا غادي تكون تقدم فيه هذاك الدرس ديالك ولا ديك لابارتي اللي انت فيها. صافي استاذ شكرا. هذه اللي تبغي دير انت باغي ديرها سو فورم دو فيديو، ملي كنتي غير بريزونطاسيون دائما تدخل لها محتاج مانيوال دائما تخدم بها. نعم استاذ شكرا. سي بون. دونك مازال دوطخ شوز غادي نشوفوهم ابخي. دونك قبل ما نكملوا انا بالنسبه لي معكم هذه الحصه هذه اللي غنشوفوا فيها، باغي ندوز واحد النقطه مهمه، هي انك بديتي تصايبها كيفاش تسجلها. دابا ولات عندي هذه واحد البريزونطاسيون فيها 3 لي ديابو، بغيت نسجلها باش المره الجايه ندخل لها. نرد البال واحد الحاجه، ان غندخل نرجع هنايا للوورد، نفتح الدوكيمون جديد ليكم. Alors je reviens comme ça. اكتب لكم سيده مزيان. بالنسبه اي بريزونطاسيون كما بغات تكون عندها واحد ليكستونسيون. ليكستونسيون ديالها عرفنا هي ليكستونسيون ديالها. ليكستونسيون هي داك لو تيب ديالها، الصنف ديالها. اي بريزونطاسيون عندها اكستونسيون، عندها تيب ديالها. اذا بغيت انا نخدم بلا بريزونطاسيون ديالي ونسجلها، خصني نبقى عارف انا لو تيب ديالها هي اشنا هو. الوغ في الباوربوينت تلقاو دائما البريزونطاسيون عندها بار ديفو. لا هي دابا الوورد دابا في وي لا صافي سير كمل. دونك بالنسبه للبريزونطاسيون باوربوينت ديما عندها ليكستونسيون بي بي تي، هذه ليكستونسيون ديالو. يعني الا شديتي بحال دابا شي كور، درتي كور، راه هو غياخذ هاد ليكستونسيون هادي بي بي تي. داكوغ. ولا كان على حسب لا فيرسيون ديالك انت اللي كانت هاد فيرسيون 2007 و 2019 تكون تزاد واحد اكس هنايا. دونك ردوا البال اللي غتسجلوا اي بريزونطاسيون بغيتي تقلب عليها، ممكن تقلب عليها بهذيك ليكستونسيون ديالها بي بي تي اكس. متفقين؟ ولكن اشنا هي بي بي تي اكس؟ يعني بي بي تي اكس هي بريزونطاسيون باوربوينت، اكس تزادت مع هاد لي فيرسيون اللي ولاو جداد.
ولكن اشنو تيوقع؟ تيكون عندي اون بريزونطاسيون بحال دابا هذه اللي غادي نسجل دابا، هذه غنرجع ليها، هذه كملتها وغادي نسجلها، غندير فيشيي بحال هكا وغادي انجستري، غيقول لي غادي تسجلها فين بغيتي تسجلها، غنقول لها غنسجلها في البيرو هنا. تنشوف ديجا هو تيكتبها لي هنا، تيقول لي بريزونطاسيون باوربوينت، غنكليكي هنايا تيقول لي كيفاش بغيتيها تكون، واش فيرسيون تكون ادابتا مع القدام، حيت كاين اللي تيكون عنده لوفيس بحال دابا قديمه تيخدم بها ديال 2003 ولا هذا، دونك تيقول لك اختار اش بغيتيها. خليتيها باغ ديفو بريزونطاسيون باوربوينت، غتاخذ ليك ليكستونسيون بي بي تي اكس. انا شديتها هكايا في البيرو، خليت لها السميه فورماسيون ا ديستون، درت انغوجيستري سي بون. غنسد تلقى تبان لكم هي كاينه عندي هنايا، هي فورماسيون تشوفوها، نخلي هذه فورماسيون ا ديستون. الوغ غندير واحد العمليه باش نبين لكم ليكستونسيون ديالها، واخا غنديرها رابيدمون واحد العمليه وغندوز نشوف ليكستونسيون ديالها باش تبان ليا لا غوشيرش. الوغ صافي شفنا لا غنبين لكم ليكستونسيون ديالها باش تشوفوها. دونك غير هذا او نيفو سيستيم، هذه عندها علاقه بالسيستيم هنا. دونك عندي هنايا غنرجع لكم نهبط واحد شويه هنا، ها هي غندير هذه ماسكي لي زيكستونسيون هنا، شفتوها باش تبان لكم لي زيكستونسيون. ها هنا ماسكي لي زيكستونسيون دي فيشي، درتها هكا حيدتها باش تولي تبان ليا. شو لاحظوا ليكستونسيون اللي خدات، شفتوها ياك تتبان لكم كلكم ياك؟ وي نشوفوا هنا هي هذه فيها هاد ليكستونسيون اللي درتها، هي اللي هو عطاها تمام. غادي نرجع دابا، غادي نرجع توجور هاد البريزونطاسيون ديالي وغندخل ليها. تلاحظوا تيدخلني الباوربوينت، يعني نقدر نموديفي، نقدر نبدل، نقدر ياك. ولكن كاين بعض الناس ما تيبغيش يبقى دائما يدخل باوربوينت، يبغي مباشره تيكزيكوت عليه، يعني تلونسا ليه كما في هذاك المود ديابو، ما تبقاش هي يبقى كل مره يتفتح ليه بحال هكا وخاصو يمشي يدير لها اكزيكوتي، وحتى عطاها لشي حد هذاك اللي غياخذها ما يدخلش يبدل ليه فيها، يبقى كما هو مصيبه. صافين؟ دونك في هذه الحاله خصو يغير طريقه التسجيل ديالها. غندير فيشي، لاحظوا غندير انغوجيستري سو، غنمشي نختار البلاصه فين بغيت نسجلها، نخلي السميه، ولكن هنا هذه المره غندير بي بي اس، ولا نختارها من هنا. هو تيعطيها لي هنايا تيقول لي اش من الصنف اللي بغيتي. ها هي ديابوغاما باوربوينت بي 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 اس اكس، غندير لها انغوجيستري وغنسدها. كتلاحظوها هما بجوج حدا بعضياتهم هنا. هذه اللي درتها لاحظت فيها غير بي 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 تي اكس، وهذه بي بي اس اكس. ندخل لهذه اش يعطيني؟ هاد الثاني غير ما قابلش الموديفيكاسيون. هذه فوالا غير قابله للموديفيكاسيون، يعني تعطى لشي حد تبقى دائما غير تيكزيكوت عليه. لاحظوا دونك ما تيقدرش يدخل يموديفي، تيعطي ليكزيكسيون. ولكن هذه الاولى اللي صايت بي بي تي اكس سي جمال خصها تدوز على نعم سي جمال الله يجازيك بخير الا قدرت انك تعاود لنا من اللي بغات كيفاش درت ليكستونسيون ديالها. بطبيعه الحال غادي نرجع لها. بطبيعه الحال غير دابا غير بغيتكم تفهموا الفرق بيناتهم. كاين اللي غيبغيها ما يبغيهاش دائما تفتح ليه في باوربوينت، غيدير لها بي بي اكس، ما يبقاش يعني هذيك حتى تحيد، غيدير بلاصه اس. ولا غيبغيها تكون باوربوينت دائما تفتح فيه، غيدير لها هذيك بي بي يزيد تي، واكس راه قلنا ديال الفيرسيون. دونك الاختلاف كاين غير في هذيك تي و اس. اللي فيها التي راه تتبقى تفتح بالباوربوينت، واللي غتكون في هذيك الاس ما تحتاج تدخل الباوربوينت، تلونسا مباشره. دونك انا دابا غنعاود الطريقه اللي قلت دابا. دونك اللي بغيت نسجل غندير فيشي انغوجيستري سو هنا، واختاريت فين بغيت نسجلها. وي دونك اختاريت فين بغيت نسجلها بحال هكا. سي جمال وي بغيت نسمعك. مشيت للفيشي مثلا داك الفيشي اللي عندك في البيرو ودرت ليه غونومي، وفي ديك غونومي درت فورماسيون مثلا ا ديستونس ودرت بي بي تي اس اكس. واش هذه القضيه هي تتنجح؟ هذه عمليه ديال واحد اللي دابا داز هذه ليطاب اللي دار دابا،
تيولي عارف الفرق بيناتهم، تبقى اسهل طريقه هي اللي كيقول الاستاذ دابا. يعني انا غنسدها، ممكن هذاك الاول اللي عندي هكا غندير ليه بحال هكا فغونومي بوطون دغوا. مزيان الاستاذ اللي قال هاد الملاحظه، نجي نحيد هذيك تي ونرجعها اس بحال هكا، نمشي ليكستونسيون ديالو وندير اونطري. غيقول لي انا حيت كاين واحد اخر عنده نفس السميه غندير ليه واحد، نزيد واحد الكلمه هنا ونرجع هذه كما قلنا، نحيد تي ونرجع اس. فوالا. وقال لي غيقول لي غتبدلي لك، نقول ليه هو يبدلها. فوالا. ممكن هذاك اللي كان بي في تي بلا ما ندخل الباوربوينت ونبدلو غير من هنايا، اللي غندخل ليه بحال هكا ديت اكزيكوتا. دونك ديجا درت شي حاجه تغيرات. دونك هنا نورمالمون كاين شي حاجه تبدلت، خاصني نكليكي عليه. دونك نرجع ليه، نرجع ليه كوم سا. دونك غير تغيرات ديالو. فوالا. دونك هاد العمليه هي اللي غنرجع ليه دابا. دونك كما قال الاستاذ دابا باردون، واش لانفيرس اي اوسي فري نو؟ لا كاينه سي فغي. غنحيد تي ونرجع اس، تتبدل هذه داكوغ، تولي بي بي اس. لا ولكن لانفيرس c'est-à-dire après avoir mis s on peut mettre un t. رجعت تي. فوالا تري بيان. انا دابا درتها، شفتوها رجعتها بي بي اس. هاي مابقاش ديال الباوربوينت. داكوغ. دابا بغيت انا نموديفي، غنمشي نحيد هذيك اس وندير تي. وبيسكو هو باوربوينت ديال هذا غندخل ليه او غيتفتح ليا. شفتوه؟ يعني اللي كاين فين كاينه في هذيك تي و اس. اللي بغى يديرها بهذه الطريقه بحال هكا يمشي لها يبدل ليكستونسيون. اللي بغى يديرها بالطريقه الثانيه انه يدير انغوجيسترمون ويمشي ليها ويختار لابلاسمون. فوالا يختار هنايا لو تيب ديالها بحال هكا ويدير انغوجيستر. دونك تيبقى هذه على حسب الاختيار ديالك او شوا. هذه دابا اللي بغينا نرسلو التلامذ اللي تكون اس من الاحسن ياك. بغيت قال لك تعطيه غير هذيك اللي فيها بي بي اس بلا ما تقدر تدخل لها انت يعني في الباوربوينت تمشي مباشره ليها. سي بون. دونك اساتذه، دونك عندكم شي سؤال؟ استاذه جمال. جمال انني غادي ندرس التلامذ غادي يكون عباره عن فيديو بالتعليق، يعني ماشي باوربوينت هكا. سي افيك لا فوا وي افيك باوربوينت اون بو افيك لا فوا غادي يولي فيديو، ما غادي يبقى لا بي بي تي اكس ولا بي ما غاديش تبقى فيه، فهمتي؟ ما يبقاش لا باوربوينت سو افيك لا فوا. سي باوربوينت افيك لا فوا غادي يكون سو فورم دون فيديو، غادي تصايبيه كم ستازيا. ياك اساتذه ولا انا غلطانه؟ لا انا خدمته غير بالباوربوينت. جيستومون كما تقول الاستاذه دابا اللي غيخدم بالباوربوينت. ما نهضروش على لا فيديو، ولكن انت لا فيديو راه هذيك راه حاجه اخرى، تكون ام بي 4 هذيك ولا هذا، يعني ما عندهاش علاقه. تنهضروا حنا غير الباوربوينت تتخدم به انت تبروجيكتي به. دونك بغيتي ما تبقاش تدخل الباوربوينت. يعني التلامذ في غالب الاحيان غادي نرسلوا لهم بلا فوا، يعني بالصوت، ما غاديش نرسلوا لهم باوربوينت هكا. اي هذوك اللي دابا على حسب عمليا غتكون دير ان فيديو غتسجلي ليه، غتصيفط ليه ديك الفيديو. ولكن غير تنقولوا بحال دابا انت هذا بوغ كيلكان تيخدم مباشره راه تيديرها بي بي اس بحال هكا ويجي تيلونسيها بدا خدام فيها. تمام. شكرا. سي بون. دونك كاين شي سؤال اساتذه؟ استاذ سي جمال. نعم سي جمال. ممكن ترجع للبريزونطاسيون ديالك اللي درتي في وي اللي خدمتي عليها. داكوغ انا نرجع ليها. رجعوا للعاديه. دونك اللي كانت في هذه العاديه بريزونطاسيون عاديه هذه. فوالا شنو السؤال استاذ؟ دابا انا مثلا خدام في ديابو واحد. هذه خدام تنشرح مثلا فورماسيون ديستونس، ولكن عندي واحد الجدول مثلا في الديابوزيتيف ندوز من الواحد لثلاثه ونشرح ونعاود نرجع عاوتاني لواحد. فهمتي السؤال ولا لا؟ دابا حنا نبقاو نشوفوا من بعد كاين واحد تزيد واحد اللي فلاش في لا بريزونطاسيون بلا ما ندوز على جوج.
لا متفق معك. انا غنقول لك واحد النقطه غنشوفوها من بعد. تزيد واحد لي زوبجي هنايا في لانسيرسيون، تزيد بحال هاد لي فورم كاينين لي بوطون ولي ليان استاذ ياك السي جامل. جوستومون هادو سوا دي ليان سوا دي بوطون بحال وي ولا دي بوطون نصايبو هنايا. ناخذ شي فلاش من هنايا فين هما لي فلاش هادي، غتولي دير واحد لا فلاش هنا غتولي بحال البوطون، تكليكي عليها ديك لاباج الثالثه اللي انت باغي تمشي ليها، ماشي باغي دوز للدو. ولكن كيفاش نبرمجها باش دوز ليا للثالثه؟ يدير فيها الثالثه واللي غنشوفوها ابخي دير فيها اليان يديك لاباج الثالثه. يعني غنولي بحال هكا يجي هنايا في ليكزيكسيون تكليكي عليها مباشره هنا، هادي كليكي عليها ديني للثالثه. في الحصه الجايه نشوفوها حتى هي. غير المهم تيبقى دابا هذه الفكره الاولى اللي عندنا هي انك كيفاش بعدا تعاملتي مع الباوربوينت، كيفاش تقدر تخلق هذوك لي بريزونطاسيون ديالك الاولى. من بعد كما قلتي هذه غنديروها حتى هي. ممكن انا ندير هنايا بحال تنقول لا بغيت ترجع بريسيدون، بغيت ترجع لو بروميي، بغيت ترجع للديرنيي، نقدر نحط دي بوطون ديالي. بحال قال لي انا وصلت للخامسه بغيت نرجع نعطي شي فكره على ديك الاولى، غنكليكي على البوطون ديالها يديني لي نرجع لها مباشره. متفقين؟ وي نوصلوا لها ان شاء الله. شكرا. سي جمال دابا انا ملي بغيت انغوجيستري سو سي جمال. نعم بغيت انغوجيستري سو طلعوا لي هاد لي زيكون، وحده فيها بريزونطاسيون باوربوينت، وحده بريزونطاسيون ديابوراما باوربوينت، وحده بريزونطاسيون باوربوينت 97 2003، وحده بي دي اف او اكس بي اس. هذه الاولى عرفناها، الاولى بي تي تفتح في الباوربوينت، الثانيه اللي غترجع ديابو اللي ديال البي بي اس، والثالثه اللي بغيتي ترجعيه فيشي بي دي اف يعني تفتح في اكروبات بحال غدير واحد فيشي وورد ولكن نو موديفيابل، ما يتبدلش، ما تغير فيه والو. وعاد عاطيني تحولها من الوورد بحال تتحولها من الباوربوينت تحولها للبي دي اف. ما كتغير ان دوكيمون بي دي اف ليزيبل مي ما كيتغير لا والو، ما يتغير ما والو. بحال بغيت تصيفطيه بحال دابا للتلاميذ تعطي لهم بحال هكا شكلا هكايا، تفتح لي بحال تفتح لي ان دوكيمون وورد ولا هذا. ديك عندك اختيارات، ممكن اختيارات تختار اللي حسب انت اللي بغيتي. وعطيني لتحت اوتر فورما. الا بغيتي تبدل الفورما ديالو. دونك هادوك كلهم سون دي شوا. هنايا جو ريجيسترنا تعطيني دي شوا افير. هنا اختيارات بزاف. هاي بغيت ترجع الفيديو، هاي شنو هنا كاينه فيديو ام بي 4، بغيت ترجعو تفتح في اون باج ويب ناخذ ليكستونسيون ديالو، بغيت ترجعو غير ايماج. يعني عندي اختيارات بزاف. داكوغ وي. ولا بغينا بي دي اف اللي قلتي هي هذه، تناخذ هنا بي دي اف سكيف تيولي سو فورم دو دوكيمون. دونك اذا هنا هاد لي فيرسيون جداد عطاك الاختيارات بزاف تقدر دير. بي تي اس فوالا. دونك حنا بوغ لو مومون دابا في هاد الحصه حنا عرفنا بعدا كيفاش نتعاملوا مع الباوربوينت. وي عرفنا بعدا، خدينا واحد لي نوسيون دو باز بعدا. فوالا هذه اهم حاجه. الحمد لله ان بعدا عرفنا هاد سير. تفضل. شكرا سي فهيمي. سي جمال واحد السؤال الا كان ممكن. شكرا بزاف سي جمال. العفو. شكرا سي جمال صافي. نعم. واحد السؤال طرحته الاستاذه باش نجاوبوا عليها لا تبقى راه نسيتيه، هو ديال كومون موديفي كلك ديابوزيتيف او لو اتريبيون اون ميزون فورم ديال مانيير انديبوندونت دي زوتر، يعني تكون مستقله على الاخرين. استاذه تري سامبل كدير حاجه تبود انسيري سولمون اون سيكسيون في دوك لي ديابوزيتيف بحال المقطع السيكسيون، وهذيك لي سيكسيون اش كنديروا معنا باش كتبوا بها داك العروض ديالك هذاك ليكسبوزي ديالك كتبوا بها على حسب العناوين، وهذيك السيكسيون كتليق انك بوفي اتريبي كالك ديابوزيتيف ان ديابوزيتيف بيان دو بيان 3 او لو اتريبيون اون ميزون فورم ان نوتر تيم différent des autres diapositives lorsqu'on insère une section. وريما سي جمال سيكسيون تري سامبل، وريها لهم باش يعرفوها حتى. لا انا استاذ غير قلت انا بغيت نمشي باغ اوبجيكتيف باش ما نكثرش على الاساتذه. انا دابا لا حتى السؤال تطرح هادشي علاش انا بغيت نعرف هذيك زعما لا بروشين فوا باش نشوفوا هذه عمليا هذه يعني كيفاش نديروها. يعني بغينا دابا كثره المعلومات
تخيل مي هذا ما انا ما نسيتش السؤال ديالي، يعني في الحصه بحال دابا الجايه غنشوفوا كيفاش ناخذ غير ديابو وحده ونبدلوا ليها الكولور ديالها، نبدلوا اي حاجه فيها. داكوغ دونك غير بين قوسين انا ما نسيتش، ولكن عمليا غنديروا بزاف لي زيكزومبل الحصه الجايه ان شاء الله. شكرا سي جمال. شكرا سي جمال. فوالا بالفرحه ما كاين حتى مشكل، يعني شكرا باش بعدا ما سي جمال. شكرا سي جمال. شكرا سي جمال. العفو. شكرا كثيرا. شكرا الاساتذه. شكرا اساتذه الكرام. شكرا استاذي العزيز. شكرا جزيلا لكم جميعا. شكرا دابا ان شاء الله ونكملوا هذا الشيء. شكرا بارك الله فيكم. شكرا جزيلا. الله يعاونكم. ليله سعيده. نمشيو نصنتوا لوزير التربيه الوطنيه، راه كاين في التلفازه، نشوفوا واش غايقول لنا. الله يعاون. قال لك سيدي استضافه الوزير في دوزيام، تصنتوا ليه نشوفوا واش غايقول لنا على التعليم عن بعد ان شاء الله. اعانكم الله اخوان، ليله سعيده. السلام عليكم. شكرا. ليله سعيده. شكرا بارك الله. شكرا استاذ جمال. شكرا الاساتذه الكرام. الله يعاونكم. السلام عليكم. امين. شكرا. enregistré علينا.